هذا اليوم. هاي يوم القطار؟ الاهواز هو راه يوم القطار. تعال صور. طبعا هذا يا وهذا فيلم المتحولون. بامبلي. بامبلي. هذا طبعا الصانع اهوازي. يا هو صانعه؟ اهوازي. شوف راويهم هذا الابتكار الجميل. والله عفارم علي. اي يعني شيء حلو. من بعيد وغطي لهم zoom سوي من بعيد شوية. تعال تعال منا منا، خلانا هيك سوي. شوف ايش قد كبير ما شاء الله. شوف ما شاء الله حلو. ايش رايكم بيه؟ شنو حلو؟ إيه حلو والله معدل. ناس هواي اكو اشياء نروح لها نصور يمها. والله هو شكيل. سوت تشوف، تعال شوف اللطيفة هنا. شوف عين تعال. شوف البنك ايش قد حلو. هو ايران عمي متطور وعلي الاهواز. علي متطور. شوف هسه هذا البنك وبالعراق بنك. لا بوي. ها؟ عم العراق وين بيه بنو؟ والله عم العراق هم زين زين ودونيته حاطها ودولارات متروسه. رحمة الله عمي. ولا والله حلو عمي، اموت على العراق عمي. والله العراق ما بيه هيك مكانات. اي صحيح. يعني كهرباء وهالشغلات ونظافه. هاي الدراجة. هاي الدراجة كف. شوف والله دراجته احلى لو الدراجة هذه. لا بويا. لا والله تعال شوف لهم. رايكم هاي الدراجة وهاي الدراجة. لا بويا هاي الدراجة، هاي الدراجة عربية وهاي خارجية. لا تفرق. خربان البال برنك. وبعد شكو بار برنك. راويهم هاي هم الخيول. يا سيدي والبرش. شوف رحمة الله هنا وعلي. هسه شوية نزلنا نارجيلة تفاحتين. لا لا لا. علكة بالنعناع. يلا علكة بالنعناع ونزلنا اشياء مرتبة يعني حلو الجو رحمة الله. صارت تركض على القاع. خطير. جسر جسر جسر. تعال خلينا نراويهم الشط. تعال. الشط. تعال. تعال خلينا نراويهم. هو لا تذب روحك بالشط. نراويكم شط كارو، شط الاهواز. نحب الشط. والله الشط بس مخرب بيه الشهب. الشط اشطار. يجيب له مصطفى الحاج الخني. شوف الشط، شوف الشط. اوي هيم. هذا شط من؟ هذا شط الاهواز. شط كارون العظيم. عن الجسور، عن الجسور. سوي لهم zoom. شوف هو كله ترى عبارة عن اوه علي شلون؟ عادي هيك خلها تجيب لهم بيت شعر وشطاي. هذا طيح القوشية. شواطيط الدحر فاضن بقلبك. ايه شطاي اذا خليهم. خليهم، خلينا نروح من هناك من هناك. هناك؟ إيه. طبعا هذا جسر قطار، ما هو مال سيارات. عم رحمة الله بيوم مي، بيوم مي كارون رحمة الله. ها؟ صور معا نطلع القمر. يعني حلوة اللقطات حلوة. ليش خلاها؟ شنو من بيت تريد؟ يبنى بيت تكون من سمير صبيح. لا الشاعر ميلاد الحيدري يقول هاي على البرد غزل. هي على البرد. يقول البرد ما يراد. اي بس انا رغبة. شو رغبة؟ وتلفلف ويا هواية رقبة على رقبة. اي والله. صدق. تريد من سمير صبيح؟ يم بيتك يا ميلاد الحيدري. يا عمي كيف ميلاد؟ النوب من سمير صبيح يقول يذلك لا يصب دمعك ولك حس، ولك حس، نسوك وعود لك صورة، ولك حس، ولك عافوك تتركهم لبت امرك وفسرتك ردي. حيه صديقك لو يدور قام. حيه حيه يتركه ولا تدور عليه. حيه حيه اخذ طبع الحية امشي سويه علي. ميلاد الحيدري يقول تأليفات كلهن نوية. الجسور اجسام. لا لا جسر ما يمشي عليه بس السيارات. اي بس القطارات. يلا جسر. الجسر ما تمشي عليه، لا تطلع الضراط. ما اطلع الضراط. يلا جسر ما تمشي عليه بس السيارات. ايه سيارات جسر تمشي عليه نوبات هم قطارات. بويا تقول بتركيا وعلي بويا جسر ما يمشي عليه. تمشي عليه بس السيارات. ايه نوبات متاراي تمشي على اليسراي والقطار يلحق ويمشي سوي. الله.